السلام عليكم. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة هذا الأسبوع. في فيديوهات سابقة شرحت طريقة عمل الإنترنت والمقصود بالشبكة المحلية، كما شرحت كذلك الطرق التي تستعملها الأجهزة للتواصل فيما بينها داخل الشبكة المحلية، إضافة إلى الطرق التي تستعمل لكي تستطيع الأجهزة التواصل فيما بينها في حال عدم تواجدها في نفس الشبكة. كما شرحت كذلك المقصود بالجيتوي أو واجهة إعدادات الراوتر وطريقة الدخول إليها، وبالمناسبة سوف تجدون روابط كل هذه الحلقات في الوصف. وفي هذا الفيديو سوف أشرح لكم طريقة حجب أو منع أي شخص أو أي جهاز من الاتصال بشبكتك المحلية أو الواي فاي أو الويفي، وذلك عن طريق إعدادات الراوتر. وبالمناسبة سبق وأن شرحت في حلقة سابقة طريقة معرفة جميع الأجهزة المتصلة بشبكتك المحلية أو الواي فاي بالتفصيل. سوف تجدون روابط كل هذه الحلقات في الوصف. وكما ذكرت قبل قليل، في هذا الفيديو سوف أشرح لكم طريقة حجب أو منع أو حظر أي جهاز ومنعه من الاتصال بالواي فاي الخاص بكم. أعزائي المشاهدين، شكرا لكم على المتابعة. إذا كان لديكم أي استفسار لا تترددوا في التواصل معي عبر بريد صفحتي على فيسبوك أو من خلال حسابي إنستغرام. ستجدون الروابط أسفل الفيديو، ولا تنسوا كذلك الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لكي تتوصلوا بإشعار كلما وضعت فيديو جديد. فأول شيء نقوم به هو الدخول إلى واجهة إعدادات الراوتر عن طريق الجيتوي، والتي غالبا ما يكون عنوانها هو 192.168.1.1. في بعض الأجهزة قد يكون الاي بي مختلف، لذلك إذا قمت بكتابة هذا العنوان ولم يأخذك إلى واجهة الدخول الخاصة بالراوتر، فتابع معي من فضلك هذا الفيديو، وهو مقتطف من حلقة سابقة لطريقة معرفة الجيتوي الخاصة بجهازك، وسأعود بعد ذلك. يكفي الذهاب إلى CMD ثم تكتب ipconfig، تصعد قليلا إلى الأعلى، ثم كما تلاحظون تذهب إلى هذه الخانة باسكيل باغ ديفو. وبالنسبة للأشخاص الذين يستخدمون النظام باللغة الإنجليزية أعتقد ستجد default gateway أو شيء من هذا القبيل. تقوم بكتابة هذا الاي بي هذا في المتصفح وتقوم بالدخول. إذن كما تلاحظون بعد تسجيل الدخول لإعدادات الراوتر، كما تلاحظون تظهر هذه الإعدادات والأقسام المختلفة. نقوم مباشرة بالذهاب إلى Interface Setup أو إعداد الواجهة، ثم نذهب مباشرة إلى Wireless أو الاتصال اللاسلكي، ثم ننزل مباشرة إلى الأسفل ونبحث عن Wireless MAC Address Filter. كما تلاحظون أنا لدي في الجانب الأيسر من الصفحة هنا، كما تلاحظون فهنا الخاصية غير مفعلة. سوف أقوم بتفعيلها. كما تلاحظون الحد الأقصى لعدد الأجهزة التي يمكن حظرها هو 8. فهنا لدي اختيارين، وهما إما أن أقوم بكتابة عناوين ماك خاصة بالأجهزة التي أريدها أن تتصل بالشبكة المحلية بالراوتر بالواي فاي، وأي جهاز آخر لا يوجد في هذه اللائحة لن يستطيع الالتحاق بالشبكة، أو سوف أقوم بكتابة عناوين ماك خاصة بأجهزة لا أريدها أن تتصل بالراوتر أو بالواي فاي، وإذا كانت متصلة سوف يتم حظرها على الفور، والعكس صحيح. فمثلا أنا سوف أقوم بمنع جهاز معين، مثلا سوف أقوم بمنع جهازي من الاتصال بالراوتر. ما سأقوم به هو العودة إلى الصفحة الرئيسية للجيتوي، وذلك عن طريق الذهاب إلى هنا. سوف أفتحها في نافذة أخرى، وكما تلاحظون هنا لدي الأجهزة المتصلة بالجهاز. هنا كما تلاحظون هذا هو عنوان الماك الخاص بالجهاز الأول وعنوان الماك الخاص بالجهاز الثاني. فما سأقوم به الآن هو نسخ عنوان الماك أدريس الخاصة بالجهاز الذي أريد منعه، في هذه الحالة مثلا جهازي. وبالمناسبة إذا لم تكن تعرف أو لم تكن متأكدا من عنوان الماك
الخاص بالجهاز، فيمكن القيام بنفس الخطوات التي قمت بها في حلقة سابقة عندما شرحت طريقة معرفة الأجهزة المتصلة بالواي فاي، وذلك عن طريق الذهاب إلى إعدادات الواجهة هكذا، ثم نذهب إلى LAN أو Local Area Network الشبكة المحلية، ثم ننزل مباشرة إلى DHCP Table. وهذه اللائحة سبق وأن شرحتها بالتفصيل في الحلقة السابقة، سوف تجدون رابطها في الوصف. فكما تلاحظون هنا الهوست نيم هو المكان الذي ستجدون به أسماء الأجهزة، وفي الجهة المقابلة ستجدون الماك، عنوان الماك الخاص بذلك الجهاز، وهذا سوف يسهل عليكم معرفة نوع الجهاز المتصل إلى حد ما، هل هو مثلا هاتف، لوحة إلكترونية، كمبيوتر إلى آخره. فمثلا هنا لدي أندرويد، والذي يدل على أنه في الغالب إما لوحة إلكترونية أو هاتف ذكي، كما قد تجدون اسم الجهاز بشكل كامل، مثلا هنا سامسونج. فمثلا سوف أقوم بنسخ عنوان الماك الخاص بجهازي، مثلا هذا هو عنوان الماك الخاص بهاتفي، ثم سوف أعود إلى الصفحة الأخرى، ثم سوف أقوم بلصق العنوان هنا كما تلاحظون هكذا، ثم سوف أضغط Save. وبهذا لن يستطيع الجهاز الذي يحمل هذا عنوان الماك من الاتصال بالواي فاي الخاص بي. وأعيد وأكرر، أنا تركت الخيار هنا كما تلاحظون في Deny Association، والمقصود هنا منع الأجهزة التي سوف يتم وضع عناوين الماك الخاصة بها في هذه اللائحة. وإذا أردت العكس، مثلا إذا أردت أن يكون هذا الجهاز هو الوحيد الذي يتصل بالواي فاي، فسوف أضغط هنا على هذه الخاصية، ثم سأختار Allow Association هكذا، ثم سأضغط Save. وبذلك سوف يكون هذا هو الجهاز الوحيد الذي يسمح له بالاتصال بالواي فاي الخاص بي. وكما تلاحظون الآن فقدت الاتصال بالواي فاي. لماذا؟ لأنني قلت للراوتر أن يسمح فقط للجهاز الذي يحمل هذا العنوان بالاتصال بالواي فاي الخاص به.